والله زيارة الساحل السوري، المجتمع الشرقي شغلة يعني كبيرة، حتى درس خصوصي ما حدا عم يقدر يدرس اولاده درس خصوصي. يعطيك العافية خالد. 100 اهلا وسهلا. هلا انا هون مارر انتبهت انك انت عندك بسطة العاب على بتبيع. ايه. طيب وين زوجك واولادك؟ انا والله اول شيء انا نسيت مدرسة. على راسي. وتقاعدت، انا مدرسة فنون. حلو. وتقاعدت، شفت هلا الاوضاع المادية صعبة، وحتى درس خصوصي ما حدا عم يقدر يدرس اولاده درس خصوصي، وانا بحكم العمر يعني والله التدريس خلص، يعني الواحد ما عاد فينه، استنفذنا طاقاتنا كلها. ايه، واضطريت معي قرشين يعني مخبيتهم مصمتهم، يعني يا بدي اصرف يا بدي اشتغل فيهم. لا انا قلت لحالي بشغلهم وبشتغل فيهم وبحركهم خليهم ينمو احسن ما يطيروا. هيك التفكير السليم افضل شيء. يعني لو انه مثلا انا يعني كأنثى بالمجتمع انه اطلع وافتح بسطه وكذا، يعني هذا بالنسبة للمجتمع الشرقي شغله يعني كبيرة. بس المهم انه شغل حلال الحمد لله، ما مديتي ايدك لحد. انا من شان هيك انه انا ما اهتميت ولا اكترثت لاي راي ولا امر ولا شيء، اشتغلت بالعقل، اشتغلت بالدين، اشتغلت بالصح، وقفت على رجلي وان شاء الله ما بعتاز حدا. طبعا لا تزوجت ولا اجاني اولاد ولا شيء، عازبه وقاعدة لحالي. لحالك؟ ايه ايه والله. ايه. شو اصعب شيء مريتي فيه بحياتك؟ والله كل الحياة صعبة منذ ان ابصرت الحمد لله. اول شيء انا تباركت فيكي والله. ثاني شيء بدي طيب ذكرى حلوة ما بتنسيها. يخلي لي اياك. شو ذكرى هيك حلوة عندك ما بتنسيها بحياتك؟ ذكرى حلوة والله زيارة الساحل السوري. زرتي لهنيك؟ ايه والله بحب هالأراني الحلوة، الله يبارك فيها ويحميها يا رب، الله يحمي سوريا ويرجع الأمن والأمان. ايه بحب هالأماكن، بشعر بالسعادة وقت بزورها وهيك، وبزعل وقت بسمع إنه صاب مصاب يعني سيء أو شيء، بقول الله يرجع الأمن والأمان لسوريا والهدوء وراحة البال، وريح بالكم نفرح. الله يخليك. 100 أهلا وسهلا. طيب اليوم أنت وين ساكنة خالتي؟ هلا أنا حاليا ساكنة بركن الدين. بركن الدين. ايه. بيتك أجار ولا ملك؟ أجار قديم. أجار قديم. ايه. وإن شاء الله البسطة مكفي مصروف الأجار، مصروف المعيشة؟ والله أجار قديم هلا شوي يعني ما يعتبر يعني غالي بالنسبة لنا، عرفت علي؟ الحمد لله عم مشي حالنا. هلا ورفعوا وعدلوا الرواتب، أنا متقاعدة يعني على تعديل الرواتب صار الموضوع يعني بينحكى فيه شوي، يعني انه بيقدر واحد، بس كمان ما في شيء بيمنع انه الواحد كمان يجد ويجتهد ويزيد ويكبر راس ماله، افضل يعني من القعدة. انا من نوع بحب الحركة والشغل والعطاء، ما بحب البلاده والهي، اذا فيني اعطي واشتغل بشتغل. وانت دائما هون موجودة؟ اذا الله راد، حسب الطاقة، حسب الهي الراحة، شو بقدر هي بطلع. الله يقويك ويطول بعمرك. ان شاء الله بتسلم يا رب، ويفرح قلبك يا رب. ان شاء الله بتسلم، يفرحنا فيكم. لك الله يخليكي. عندك مشكلة بعرض الحلقة؟ لا ما عندي مشكلة، وبرحب بكل مين بيشوفنا وبيسمعنا، وميت أهلا وسهلا. الله يخليك، أنا تشرفت فيك. أهلين وسهلين. يعطيك العافية. أهلين وسهلين.